تعوذ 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 أعوذ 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 بالله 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 من الشيطان من الشيطان من الشيطان الرجيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تسمية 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 بسم الله بسم الله بسم الله الرحمة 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 الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا